كيف يعني انتظار الفرج؟ واحد يتصور أنه نقعد ننتظر. إذا كان الانتظار هو الجلوس، هذا ما يمكن أن يقال عنه أفضل الأعمال. الإمام يقول هذا عن النبي صلى الله عليه وآله، يقول انتظار الفرج أفضل الأعمال، فلا يمكن أن يتصور أن يكون أفضل الأعمال هو عبارة عن جلوس وانتظار. انتظار الفرج اللي هو أفضل الأعمال هو الاستعداد، وهذا الاستعداد البعض يفهمه خطأ، يتصور الاستعداد يعني يكون نهيئ عسكر ونهيئ قوات عسكرية ونهيئ ميليشيات. لا عمي، مو هالشكل. ما عندنا رواية وحدة تقول التهيئة هي عبارة عن تهيئة قوة، لا أبدا. خاف واحد يحكي لكم فتحكي يقول ترى تهيئة قوة.